الله تن تاب يا الله صف البقاء به لي فيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسع وملك وأطلق فيك يا الله واجهتك اليوم يا رحمن مرتديا فوزي بما شئت في دنياك يا الله أنت الرحيم الذي أدعو برحمته أن لا ألاقي ضرا منك يا الله ملك يميني وقلبي السؤل يا ملكي بلا حساب بجهود منك يا الله حدثت سري يا قدوس مرتديا عني وعنك رديت الدهر يا الله أنت السلام الذي سلمت كل يمين عيوب نفسي بتي منك يا الله يا مؤمن في جناب الدر مع قدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله وبالمهيمن لشهد باسترائك ما أبعت سرا إلى الجنات يا الله أنت العزيز الذي أقي بعزتي عظا يقلد للتكريم يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء إلا العذاب الذي اخترت يا الله كفيتني كل ذي كبر بلا كلف يا متكبر رد فالكل يا الله يا خالق الخلق يخلق ما أشاء أبدا بالبصر والصف والرضوان يا الله يا بارئ الخلق قد للنفع دون أذن وخذ لي الأجر للجنات يا الله أنت المصور قلد للنبي بشرا وصورا ليدون المكر يا الله غفرت لي كل ذنب قد أتيت به لسد شكري يا غفار يا الله أهدت لي ربي أعدائي بلا سبب مني حمدتك يا قهار يا الله وهبت لي منك سؤلا فاق مسألتي فلك شكري يا وهاب يا الله لقدت أطمان لج يا من له عمري وقدت للرزق يا رزاق يا الله فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأوليائك يا فتاه يا الله علمتني الخيب حتى صرت منتبها أنت العليم الذي علمت يا الله هبت يا قابض الأسواء وانصرفت لغير نهويك الأكثار يا الله بسطت يا باسط الأعمال لي برضا فاشكر مباسطة الدارين يا الله غفرت يا قافض الأعداء لي ومضوا لخير نهوي بغفد منك يا الله رفعت يا رافع الدارين مرتبتي بالانخفاض بفضل منك يا الله أنت المعز الذي لا ذنب عزته إلا معظا وحبا فيك يا الله أنت المذل الذي ذلت لعزتي الإنس والجن والشيطان يا الله أنت السميع الذي ناجيته أمنا وبالمسرات لي قد جدت يا الله أنت البصير الذي لي قاد جملة ما لاخترت دنيا وأخرى منك يا الله حكمت يا حكم الباقي بكون يضاء فوزي بما خاب من بشراك يا الله قتلت يا عدل أعدائي بخير لقاء ولا ضرار ولي قد كنت يا الله أنت اللطيف الذي قد كنت لي أبدا لطفا عجيبا يزيد الفقر يا الله أنت الخبير الذي عاينت خبرته وخدت لي منك علم الخيب يا الله أنت الحليم الذي زحزحت جملة من لم تردهم لي لخير الدهر يا الله أنت العظيم الذي بانت عظامته لي قدت فضلا عظيما منك يا الله أنت الغفور الذي لي قدت مغفرة مهت عيوبي رديت عنك يا الله أنت الشكور الذي كلي لديك رضا ولي شكرت جميع الصعي يا الله
أنت العلي الذي عليتني أبدا بغير مكر ولي حللت يا الله. أنت الكبير الذي بانت تباركه ليخذت منك كبير الأجر يا الله. أنت العفيف الذي وجهت في أبد إلى سواي العدا والدر يا الله. أنت المحيط الذي قلت لي رفدا إلى حساب إلى الجنات يا الله. أنت الحسيب الذي قد اكتفيت به عن العدا والأذى والكد يا الله. أنت الجليل الذي ساقت جلالته إلى سوانا العدا الدارين يا الله. أنت الكريم الذي قد كنت لي كرما دنيا وأخرى مع التبصير يا الله. أنت الرقيب الذي بانت صيانته كليتي عن سوى الرضوان يا الله. أنت المجيب الذي انقادت بخير عنا إجابة منك لي اخترت يا الله. وإنك الواسع الباقي ولي أبدا وسعت توسعة بالعتق يا الله. أنت الحكيم الذي أطلقتني لسوى ما شاءني ومحوا تسوء يا الله. أنت الودود الذي انقادت مودته لي سرمدا بالرداء والقرب يا الله. أنت المجيد الذي بانت مجادته وخدت لي منك مجدا فاق يا الله. وإنك الباعث المبقي بلا كدر كفيتني جملة الأكدار يا الله. يا حق اشهد بحق وامه جملة ما لم ترد لي مطلقا بالفضل يا الله. الله أكبر. يا حق اشهد بحق وامه جملة ما لم ترد لي مطلقا بالفضل يا الله. أنت الوكيل الذي قد اكتفيت بي في الدفع والجلب يا ذا الخلق يا الله. أنت القوي الذي قويتني بردا في السر والجهر يا ذا الأمر يا الله. أنت المتين الذي قد كنت لي بمنا ولا توجه للمكروه يا الله. أنت الولي الذي لا أبتغي بدلا به ولي كنت بالتامين يا الله. أنت الحميد الذي وجهت لي نعما بلا خرور وغير المكر يا الله. يا موصي الخلق والأشياء جملتها أغيتني در ما أحسيت يا الله. يا مبدئ الخلق يا من لا توجه لي ما لا أحب رديت عنك يا الله. معيد أحمد عود كنت لي كرما في كل شهر ويوم فيك يا الله. مهي بخير حياة كنت لي أبدا فلك شكري بصف العمر يا الله. مميت قد سقت موتي للعدا ولهم مكاري سقت في الدارين يا الله. يا حي حمدي وشكري مع رضا يمان مني يقف دون سقط منك يا الله. أيوم قد كنت لي ما كنت أطلبه بخير كسب إلى الجنات يا الله. أوصلت لي واجد الأثمان دون عنا لك الوجود الذي لبان يا الله. يا ماجد اجعلني الدارين معتليا بخير كبر وحب ربي الله. يا ماجد اجعلني الدارين معتليا بخير كبر وحب ربي الله. يا ماجد اجعلني الدارين معتليا بخير كبر وعز ربي الله. يا راحل اجعلني الدارين منفردا مع المنى بعزيز منك يا الله. لك ابتدائي بما لقيل يا سندي بشرا بنت من حبك يا الله. عبيت يا خاطر المعروف منتفعا الى سوانا لك التحميد يا الله. رزقتني الحج طيا انت مقتدر مع الجوار والزور فيك يا الله. انت المقدم قدمني هنا وحدا على كثير من الاخيار يا الله. انت المؤخر اذهبت الحدا ومضوا الى سوانا مع الخزيان يا الله. وانك الاول اجعلني هنا وحدا في السابقين بفضل منك يا الله. يا اخر اجعلني الدارين دار تبن وسفي عمري الى الجنات يا الله. يا
يا ظاهر ارزقني المامون مرتديا عني واظهر بي القران يا الله هب لي بفضلك يا والي مواصلتي خير البايا ومن واليت يا الله وانك المتعالي صعداك معا الى سوى قصد در الدهر يا الله سير ملك وعاتق دون مفسده ولاستجب دعوتي يا بر يا الله علي تتما او تبذل بجملته هات كلي يا تواب يا الله انت الذي من عيد الاسلام منتقم ولن انتقمت بما اخترت يا الله انت العفو الذي عني عفوت بلا ابقاء عيب هديت الكل يا الله انت الرؤوف الذي عاينت رأفته ولا توجه للاعداء يا الله يا مالك الملك لي وسعت دون جوان في الملك والملكوت الدهر يا الله يا ذا الجلال وذا الإكرام هب لي ما لقبت دنيا وأخرى منك يا الله لي أمت المدوح الشورى لنا حب العرض يا الأبرى دمجيا الذي لا ينتمي غرض إليك هب لي ما أحتاج يا الله أعطني إنك المخني بلا سبب فسرمدا ليكن بالفضل يا الله أعطيتني إنك المعطي من الكرماء كفيتني جملة الأعداء يا الله من أعطي أمانه الأسواء من قبلي ولا توجه لي ما ساء يا الله من أعطي أباب مني الدر في أبد ولا توجه للإدرار يا الله ليقت في كل شيء نفع ذي كرم يا نافعا لذوي الإيمان يا الله نورت يا نور كل صافيا أبدا نفيتني ظلم الأشياء يا الله أكدت لي منك يا هادي هداية من وصاحب المصطفى المختار يا الله أنت البديع الذي بانت بدائعه قلت البدائع لي بالأجر يا الله لي شف عمري يا باقي بخير ردا وتقني بكتاب الله يا الله لقلت جملة ما اخترت من منن ضيافة وارث الأموات يا الله أنت الرصيد الذي قد كنت لي رصدا في كل شيء مع التبصير يا الله أنت الصبور الذي وجهت لي نعما بلا وجهت لي ثمنا وقد ذهبت بما آباه يا الله أنت الصبور الذي وجهت لي ثمنا وقد ذهبت بما آباه يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.